الزمالك بيكتسح المصري اكتساح تام، اكتساح كأداء، اكتساح كنتيجة، كسيطرة، كاستحواذ، أي حاجة عايز تشوفها في الملعب الزمالك عملها حتى كجمهور. رغم إن الماتش على أرض المفروض المصري برج العرب، كل حاجة كانت للزمالك في الماتش ده، ما سابش حاجة ما عملهاش. على الرغم إن المصري بدأ وجاب الجون الأول وعشم جماهير الفرق التانية اللي ممكن يبقى فيها أمل، وخاصة إن المصري من الماتشات التقيلة اللي ممكن يتراهن عليها. بس الحقيقة هو كان جون خادع، جون كذاب زي ما احنا بنقول. حتى والمصري بيجيب الجون الزمالك كان أحسن، المصري طول الوقت لكن الباص ورا وبيحاول يخطف، والزمالك من أول دقيقة لآخر دقيقة بيهجم. يا جماعة الزمالك جاب الجون الأول أو دخل في الجون الأول وهو بيهجم، ده اتعادل وبقت 1-1، كمل هجوم بقى 2-1، ما رجعش ورا، نزل بدأ الشوط الثاني بيهجم من اول دقيقه. طول الوقت انت قاعد تتفرج هو الزمالك هيتراجع امتى، الزمالك هيوقف امتى. جاب الثالث والرابع وعايز يجيب الخامس والسادس، مفيش. ده بقى فيه عقليه، بقى فيه عقيده، بقى فيه طريقه لعب معينه بتطبق، وده شيء يحسب بشده لمعتمد جمال. الزمالك النهارده اهم كمان من الفوز هو ان هو ده اول ماتش بعد التوقف الكبير، اللي كان اي حد بيقول ممكن تبقى كانت انتفاضه ومع التوقف واللعيبه تروح المنتخب والعقليه. لا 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 لا، العقليه مكمله، الفكره مكمله، الهدف واضح للفريق ده واللاعبين دي والمدرب ده. هو في هدف واضح، متارجتين، احنا عايزين الدوري، احنا عايزين الكونفدراليه. الاداء بيعلى ما بينزلش، مش هيفرق الناس دي تعمل توقف دولي ما تعملش، الناس دي مكمله والدنيا عندها واضحه جدا. وعشان كده هو اكتر فريق مؤهل السنه دي فعليا لتحقيق الدوري الزمالك، قولا واحدا، سواء باداء سواء بجمهور. الجمهور يا جماعه في الماتش ده خيالي، وزي الماتشات اللي فاتت. الفرق بين جمهور الزمالك واي جمهور تاني، وهو كده تقريبا ما فيش غير جمهور اهلي، ان جمهور الزمالك عارف ان الفريق محتاجه عشان يحقق البطوله، ان الفريق مش هيحققها من غيره ان هو لو ما عملش ده هيبقى مقصر وهيضيع على فريق البطوله. على عكس جمهور الاهلي، عقليته، وبالذات انا بتكلم على الجمهور اللي رايح المدرجات عشان يشجع، عقليته بتقول لا، انا رايح بس كده الفريق ده هيجيب لي، مش انا هدعمه، مش انا هبقى اللاعب رقم واحد او اللاعب رقم 12. لا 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 لا، انا رايح اتفرج على الفريق وهو بيجيب البطوله. انما جمهور الزمالك رايح يجيب البطوله بدراعه، بصوته، بتشجيعه. من الحاجات الكبيره قوي اللي في الزمالك اللي مخليه الموسم ده فارق قوي هي حركه فتوح اللي في نص الملعب. هي الحلول اللي قدمها معتمد جمال. الراجل ده حط فتوح في نص الملعب، قدم لنفسه حلول. فتوح هو اللي رجعك للماتش، هو اللي عمل اسيست الجون التاني اللي خلاك تتقدم، هو اللي طلع ناصر ماهر وخلي ناصر ماهر على جنب شويه، لان احنا محتاجين نتكلم عنه كتير. فالفريق ده بيعمل كل حاجه، خلق لنفسه حلول وقت ما كانش فيه حلول، وظف لعيبته بحيث ان هي تعمل فرق فرق. بس خلينا نقول ان لو في عيب وحيد في الزمالك فهو عيب حته الدفاع بتاعت عمر جابر واسماعيل، وبالذات عمر جابر. المساحه اللي بين عمر جابر واسماعيل هي نفس المساحه بين محمد هاني وياسر ابراهيم، سواء في المنتخب او في الاهلي. هي اللي بيجي منها الاجوان، هي اللي بيجي منها الاختراقات. هو اللي عايز اي حد يخترق، بس الافيه اللي مدرب المصري ما تعبش عليه. على عكس معتمد جمال، ركز طول الماتش على الناحيه الباك اليمين بتاع مصر، ودخل منها وجاب منها 3 اجوان. فده المدرب الواعي الصاحي اللي شغال غير. هنا نرجع بقى لاهم اهم حاجه في الزمالك دلوقتي، ناصر منسي اللي بيعمله اسطوري. تعال بص على ناصر منسي واللي عمله. ناصر منسي اول لما راح يلعب في الجون الثاني، بص على قبل ما فتوح يباصي، باص فتوح مرهم الصراحه، راح. بس شوف تحرك ناصر منسي، تحرك بيقول لفتوح بصيلي، تحرك بيخلق لنفسه اللاعب، بيخلق لنفسه المساحه. الجون بتاع ناصر منسي اللي حط نفسه فيه انفراده، هو الكوره اللي جت امبارح لصلاح قدام مانشستر سيتي. ناصر منسي عرف يعمل لها فينش، صلاح ما عرفش يعمل لها فينش. عشان تعرف ناصر منسي بيقدم حاجه خياليه. كمل معاه الجون الثاني فيه حاجتين عملهم ناصر منسي. الجون اللي هو الثاني ناصر منسي، الثالث للزمالك. المره دي قال لك انا يا اما اصنع يا اما اجيب جوان. لا، المره دي ناصر منسي
صنع لنفسه، هو اللي قطع وده عافر في الكوره وخدها، الكوره طلعت بره، رغم الطرافه ناحيه اليمين، مين بوش رجله بليسنج في المقص. الله يخرب بيتك ايه اللي انت بتعمله ده يا راجل يا جماعه، ده بوشكاش يعني، ده جون ينافس على بوشكاش مرتاح. اللي ما شافش براين فان باستن ما شافش جون فان باستن التاريخي، اي نعم هو جون فان باستن كان من قدام شويه، بس ما شافش جون فان باستن. بس يتفرج على ناصر منسي يا جماعه، بجون ناصر منسي حقيقي. الجون ده لو في الدوريات الخمسه الكبرى كان بقى وش في جايزه بوشكاش وينافس بمنتهى السهوله. اخر حاجه النهارده، الزمالك النهارده بيقولها انا كده كده هفوز بكل ماتشات، وكده كده انا رايح هاخد الدوري. فاللي ناوي ياخد الدوري السنه دي سواء الزمالك او الاهلي او بيراميدز هياخده بدراعه. يعني ايه؟ يعني يا اما عايز تاخد الدوري من الزمالك روح اهزم الزمالك في ماتشك المواجهه المباشره، عايز تاخد الدوري من بيراميدز اهزم بيراميدز في ماتشك المباشر. الفريق اللي هياخد 6 من 6 هو الفريق اللي هياخد الدوري، واقرب حد لده الزمالك، وهيبقى عن جداره.